السلام عليكم، أهلا بكم بفيديو جديد على قناة الزراعة الحديثة. هنتكلم النهاردة عن أسعار الرز الشعير وأسعار الرز الأبيض وأسعار مخلفات الرز، ومعنا أسعار الذرة المستورد والذرة المحلي وفول الصويا المحلي والمستورد، ومعنا أسعار الفول البلدي وأسعار القطن. بالنسبة لأسعار الرز الشعير العريض والصال للمضرب، بيتراوح سعر الطن من 17,000 جنيه ل17,200 جنيه، وسعر الرز الشعير الرفيع والصال للمضرب بيتراوح سعر الطن من 16,000 جنيه ل16,200 جنيه، وأسعار التنفيذ على أرضه بتقل 200 جنيه، وبتختلف الأسعار من مكان للتاني ومن تاجر لآخر على حسب جودة البضاعة وطريقة السداد وتكلفة التحميل والتعتيق والنقل. أما عن أسعار الرز الأبيض العريض من أرض المضرب، بضاعة على جودة، زيت وبخار وسيروتكس، كسر من 8 ل10%، بيتراوح سعر الطن من 25,800 ل26,000 جنيه. أما عن أسعار الرز الأبيض الرفيع من أرض المضرب، بضاعة على جودة، زيت وبخار وسيروتكس، وكسر من 8 ل10%، بضاعة غير مخلوطة، من 24,000 جنيه ل24,300 جنيه. أسعار الرز الأبيض بيتحكم فيها أسعار الرز الشعير وجودة البضاعة ونسبة الكسر وأسعار مخلفات الرز. وسعر الرز الأبيض كسر من 3 ل5% بيزيد في السعر من 200 ل300 جنيه في الطن. أسعار مخلفات الرز السرس المطحون من 1600 جنيه ل1800 جنيه، سعر الكونة من 10,800 جنيه ل11,000 جنيه، كسر الرز الناعم على حسب جودة وخشانة الكسر من 12,800 ل13,000 جنيه. أسعار القطن النهاردة خارج المنظومة لدى التجار من 9,000 جنيه ل9,500 جنيه للإنطار، الإنطار 157 كيلو ونص، صنف جيزة 94 الأكثر انتشارا في السوق. سعر الذرة المستورد الأصفر البرازيلي 12,500 جنيه للطن صب أرض المينا، والذرة المستورد الأصفر الأرجنتيني 12,500 جنيه للطن صب أرض المينا، والذرة المستورد الأصفر الأوكراني 11,300 جنيه للطن صب أرض المينا. أما عن أسعار الذرة المحلي الأصفر، بيتراوح سعر الطن تنفيذ لدى التجار اليوم من 11,200 جنيه ل11,500 جنيه، والذرة المحلي الأبيض تنفيذ لدى التجار اليوم بيتراوح سعر الطن من 10,500 جنيه ل10,700 جنيه. أما عن أسعار فول الصويا 44% بروتين في 25,200 جنيه للطن صب أرض المينا، وصويا 46% بروتين محله مستورد 26,200 جنيه للطن. أسعار الفول البلدي الإرداب 155 كيلو، والفول البلدي الخام بيتراوح سعر الإرداب من 3,800 جنيه ل4,000 جنيه. انتهينا من حلقتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.